موعد هام ومحطة سينمائية مميزة، كنظن بأنها مهم تكون في برنامج ديال الدورات أو المهرجانات الخاصة بالسينما في المغرب. موعد يعتني بسينما المؤلف والكل كيعرف بأهمية سينما المؤلف. دورة 21 كتعني الاستمرارية، كتعني التأكيد، كتعني الانفتاح على آفاق أخرى وعلى إشراقات أخرى. ضيوف مميزين. أنا شخصيا استمتعت بالأفلام، كانت أفلام رائعة، واستمتعت ب les masterclass واللقاءات مع مجموعة من المخرجين والفنانين، وكنظن بأنه موعد يستحق كل التشجيع. بالنسبة لماجدة، أعمالك المنتظرة اللي يبغي يعرفوها الجمهور؟ أنا حصلت مؤخرا على ماجستير في السينما الوثائقية، وقعت مجموعة ديال، الله يبارك فيك، وقعت مجموعة ديال الأفلام الوثائقية، وأيضا صورت أول شريط قصير تخاص واللي غتشوفوا قريبا إن شاء الله. ايش يمكن تقول لنا في الأخبار اللي تناقلت دابا الصحف عن وفاة طيب الصديق؟ كنظن فقد كبير، ثغرة حقيقية.